انا اسمي كارما، وامبارح كنت قاعده في اوضتي وبتمنى ان اعيش مغامره طيران وسط النجوم، وفجاه ببص في الركن لقيت المكنسه بتتهز لوحدها ونور غريب بيطلع منها. قلت اجرب، ركبت المكنسه ورجليا لسه على الارض، بس حسيت انها بتتحرك فعلا لفوق، وفجاه طرت بجد. كنت فوق البيوت والنجوم حواليا والدنيا كلها تحتها صغيره، بس وانا طايره قطه سودا غريبه كانت بتجري على السطوح، شكلها عايزه تركب معايا. رجعت قبل ما حد يصحى، بس قررت ان انام وخلي المكنسه تنام جنبي بدل ما تطير لوحدها. لو عجبتكم الحدوته دوسوا لايك واشتركوا في القناه عشان كل يوم تشوفوا حدوته جديده.